بيعطيكم روابط، يعطيكم كذا مهم روابط ثاني من الروابط، وأنا أبي أجرب هذا من الروابط أول شيء تكون جمعت كل شيء مملوك. فنبدأ أول شيء بهذه الخيمة، تكون هي باللحظة هون أوكي. أول واحدة هي هذه أوه شوفوا لوحة كتير حلو بيت باقي في الخيمة العريس. المهم ترقصوا يمين ما تحطوا شيء صح؟ كتير مهم. ثاني شيء هذه طيب بدي أختار أبي أشوف شوفوا أول شيء ثالثة اشتري ما بعرف أعمل فيه أبيع لما أبيع أصير إيش أعمل والله ما بعرف. المهم مثلا كيف هذه الخيمة والله حتى أشياء المهم شو الشيء الغريب الثاني هو التيدي بير لما تحطه قدامك يصير كذا يرفع لوجهه غاضب منك. المهم كرسي المهم تيدي بير كرسي كيوت كيوت المهم نكمل. وده هذه بتاعت البشار اشتريت لي واحد يلا حطيت ولا حطيت هيك كذا عندها هذه عندها هذه عندها هذا الدبدب يلا أبي أحط هذه البشار لا إيش حطيت لا أحط هذه مثل هذه أبي هدف البشار لا بشار تحطها لا بدها خلاص هذه أحطها المهم ادخل على هذا أول واحد اكتب كود الخبر وأعطيك
كبار.